إلهي ألف. الحمد لله من أول الدنيا إلى فنائها، ومن الآخرة إلى بقائها. الحمد لله على كل نعمة. أستغفر الله من كل ذنب وأتوب إليك. إلهي العفو، إلهي العفو. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء، وبقوتك التي قهرت بها كل شيء، وخضع لها كل شيء، وذل لها كل شيء، وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء، وبعزتك التي لا يقوم لها شيء، وبعظمتك التي ملأت كل شيء، وبسلطانك الذي على كل شيء، وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء، وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء، وبعلمك الذي أحاط بكل شيء، وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور، يا نور، يا أول الأولين، ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحت كل رسام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهبس الدار. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته، وكل خطيئة أخطأت. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك، وأستشفع بك إلى نفسك، وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك، وأن توزعني شكرك، وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك صالح خادم متذلل خاشع أن تصامحني وترحمني وتجعلني باسمك راضيا قانا، وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك صالح من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته، وعظم فيما عندك
اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائه ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترت وكم من فود من البلاء قلت وكم من ثار وقيت وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرت. اللهم أذم بلائي وأفرت بي سوء خالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني أن في بعد آمالي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومثالي يا سيدي. فأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك داعي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي من طلعت عليه من سري ولا تعجلني بالعقوبة على ما عملت في خلباتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك. أسأله كشف ضري والنذر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أهترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد ودودك وخالفت بعد أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك وألزمني حكمك وبلاؤك وقد أتيت
سألتك يا إلهي بعد تبصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستغفرا منيبا مقرا مذلا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك وذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شر وثاقي يا رب ارحم يا رب ورقة جلدي ودقة عظمي يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي هب لي لارتداء كرمك وصالف برك بك يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد من سوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي بدعائي خاضعا لربوبيتك هيهات أنت أكرم من أن تذكي من ربيت أو تبرد من أدنيت أو تشرد من عابيت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن نتقت لتوحيدك صادقا وبشكرك مادخت وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا وعلى ضمائر هوت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارع سعت إلى أوطان تعبدك طاهرة فأشارت باستغفارك مذهبا ما كذب الظن بك ولا أخبرنا بفضلك يا كريم يا كريم يا رب يا كريم يا رب وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها على أن ذلك بلاء ومكروه
قلیل مکثور یسیر البقاء قصیر مدت فکیف توالي لبلاء الآخرة وجلیل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الذليل الحقير المسكين المستکین. آقای من برا من چگونه خواهد بود؟ عاقبت کارم چی میشه؟ چی به سرم میاد تا از من نگذری؟ چه کنم مولا جان؟ انا عبدک الضعیف، من بنده ضعیف و ناتوان تو هم خدا. الذلیل در مقابل تو خار و بی مقدار. الحقیر المسکین المستکین. مولا جانم امشب خیلی ها رو بخشیدی و میبخشیدی، رحمت تو شامل حالشون میکنی خدا. میشه منم ببخشی آقای من؟ میشه ما رو هم مورد رحمتت قرار بدیم؟ اگه ببخشی امام زمان خوشحال میشه، اگه نبخشی شیطان خوشحال میشه خدا. مولا جانم مگه خوشحالی امام زمان برات محبوب تر نیست؟ یا الهی و ربی و سیدی و مولا لعی الامور الیک اشکو ولما بناء الجواب کی لعلیم العذاب و شدت عمل طول البلاء و مدت. فلن سیرتنی للعقوبات مردانک و جمعت بینی و بین اهل بلایک و فرقت بینی و بین احبائک و اولیائک. فابنی یا الهی و سیدی و مولای و ربی صبرت علی عذابک فکیف اصبر علی فراقک و هبنی یا الهی صبرت علی حر نارک فکیف اصبر علی النظر الی کرامتک ام کیف اسکن فی النار و رجایی عفوک فبعزتک یا سیدی و مولای اقسم صادقا لئن ترکتنی ناطقا لأذجن إلیک بین اهلها ضجیجا آملی ولأصرخن إلیک صراخ المستصرخین ولأبکین علیک بکاء الفاقدین ولأنادینک أین کنت یا ولی المؤمنین یا غایت آماله
یا حبیب قلوب الصادقین و یا اله العالمین افتراک سبحانک یا الهی و بحمدک تسمع فیها صوت عبد مسلم سجن فیها بمخالفته و ذاق طعم عذابها بمعصیته و هو بسبعین اتباعها بجرمه و جریرته و هو یضج الیک ضجیج محمل لرحمتک و ینادیک بلسان اهل توحیدک و یتوسل الیک بربوبیتک یا مولای فکیف یبقی فی العذاب و هو یرجو ما سلف من علمک و رأفتک و رحمتک ام کیف تعلم النار و هو یعمل فضلک و رحمتک ام کیف یورق لهیبها و انت تسمع صوتا و ترى مکانا ام کیف یشتمل علیه زفیرها و انت تعلم ضعفا ام کیف یتقلقل بین اتباعها و انت تعلم صدقا ام کیف تزجره زبانیتها و هو ینادیک یا رب ام کیف یرجو فضلک فی عتقه منها فتترکه فیها هیهات ما ذلک الظن بک ولا المعروف من فضلک ولا مشبه لما قاملت به المبعدین من برك و احسانک فبالیقین ابتع لولا ما حکمت به من تعذیب جاهدیک و قضیت به من اخلاد ماندیک لجعلت النار كلها بردا و سلاما و ما کان لأحد فیها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست اسماك اقسمت ان تملا من الكافرين من الجنة والناس اجمعين وان تخلد فيها المعاندين وان تجل ثناؤك قلت مبتدا وتتملت بالانعام متكرما افمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون الهی و سیدی فاسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي أتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أنت بلي في هذه الليلة خدایا همین امشب منو ببخش خدا و فی هذه الساعة همین الان عفومون کن مولا جانم کل جرم اجرمت و کل ذنب اذنبت و کل قبیح أسررت
وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أظهرته وكل سيئة أمرت بإسقاط الكرام الكاتبين الذين وكلته بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جباري وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنه وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر عني من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفر أو خطأ تستر يا رب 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 يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك الدين يا من بيده ناصيتي يا عليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا رب يا رب يا رب أسألك بعبدك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك مأمورا وبخدمتك مبسولا خدایا کاری کن پیوسته در راه خدمت به تو قدم برداریم خدا و اعمالی عندک مقبولا خدایا اعمالمون رو طوری قرار بده که همه مورد قبولت قرار بگیر خدا حتی تکون اعمالی و مرادی کلها وردن واحدا و حالی فی خدمتک سرمدا یا سیدی یا من علیه اولیم یا من الیه شکوت احوالی یا رب یا رب یا رب یا رب غفو علی خدمتک جواریم عذاب و جوارم رو برا خدمت به خودت نیرو بده خدا و اشدد علی العزیمت جوانیم و
هب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرع إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في البارزين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة المؤمنين وأجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فأردوه ومن كادني فكذوب واجعلني من سلابيدك نسيبا عندك وأقرب منزلة منك وأخسم زلفة لدابك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك واعتف علي بمجدك وافذني برغبتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيم ومن علي بحسن إجابتك وأقلني عثرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك امر کردی تو رو بخونن و ضمنت لهم الاجابه ضامن استجابت دعا شدی مولا جانم فإلیک یا رب نسبت وجهی خدایا رو به سوی تو کردم و میکنم و الیک یا رب مدد تو یدیم دستم پیش تو دراز میکنم خدا فبعزت کس جبلی دایی به عزتت قسم دعامونو به اجابت برسان خدا و بلغنی منای ولا تقطع من فضلك رجایی وكفني شر الجن والانس من اعدائهم يا سريع الرضا يا سريع يا سريع الرضا يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك الا الداب بیامرز اونی که غیر از داد چیزی نداره فإنك فعال لما تشاء یا من اسمه دوا و ذکره شفا یا من و ذکره شفا یا من اسمه دوا و ذکره شفا خیلی التماس دعا گفتن و مریض دارن خدایا همه مریضامون و شفای عاجل عنایت بفرما
خدایا امراض ظاهر و باطن هممون عافیت ببخش. خدایا مریضایی که سفارش کردن عاجلا لباس شفا بپوشا یا من اسمو دوا و ذکر و شفا و طاعت و غنا ارحم من رأس و مال الرجا. رحم کن به کسی که سرمایش امیده مولا جانم و سلام البکا. رحم کن به کسی که سلاحش گریه است عشق و ناله است. به هر کسی عشق دادن حال بکا دادن خیلی نعمت دادن. خوش به حال اونی که عشق و گریه و ناله داره. شب جمعه است شب زیارتی ابی عبدالله واسطه اونم امشب حسین علیه السلام. پدر و مادرم به فداش قربونش برم. امام رضا فرمود برا هر چی خواستی گریه کنی برا حسین گریه کن. یعنی تا گوشه چشمتون تر شد برا هر مورد و موضوع و مسئله و هر چیزی زود دلاتون رو متوجه کربلا کنید و برا حسین ناله بزنید. گناهکارای مثل من رحمت واسه خدا حسینه. میخوای خدا زود ازتون راضی بشه، میخوای زود بگذره ببخشه، برا حسین گریه کنید. عشق برای ابی عبدالله پرونده سیاه اعمالو میشویه، پاک میکنه، فاصلت و با امام زمانت کم میکنه، موجب رضایت و خوشنودی خدا. یا سابقا یا دافع یا نور المستوحشین فی الظلام یا لمن لا یعلم صل علی محمد و آل محمد و فعل بما انت اهلو ولا تفعل بما انا اهلو وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا.